عليكم، كيف راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح. كما على بالكم انا كان اول ظهور ليا بعد واش صرا. حبيت نقول لكم بلي بزاف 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 فوتنا une période بزاف صعيبة وما نتمناهاش لاي واحد. انا عدويا ما نتمناهالوش، فهمتوني؟ بصح رانا متقبلين الوضع والحمد لله رانا متعايشين معاه، والحاجة اللي كتبها ربي رانا نسير قدام. وهادي احنا تاني عندنا حياة، كي تشوفونا برا كتشوفونا متقولوش تقولوا راكو عايشين حياتكم، راكم غير ربي اللي يعلم واش كاين في قلوبنا، وغير ربي اللي يعلم واش رانا نجوزو. وهذه هي الدنيا وكل شي يفوت، فهمتوني؟ Donc انا si je sors ou je fais des stories ou ça veut pas dire ولا صورت لكم كتاب، ça veut pas dire بلي انا نسيت اختي ولا انا ما كاينش كيفاش. انا ما نقدرش تدخلوها، ما تدخلوهاش في راسي. دعوا لها ربي يطلق سراحها، ودعوا لنا ربي يصبرنا، واللي عنده حاجة شابه يقولها، اللي ما عندوش يسكت. وهذه هي. واليوم خرجنا شرينا لها كتابات، خيرنا لها des livres، خرجنا باش نشرو لها صوالح تسحقهم، parce que غدوة نروحو نشوفوها. راح نقولها بلي كامل كنت تسلمو عليها، نقولها بلي كامل راكم واقفين معاها. هادشي يأثر عليها، يأثر على نفسيتها، تولي شغل مسكينة قاعدة تضحك. خطرة اللي فاتت كي قلت لها بلي راكم معاها وتسلمو عليها، ولا قاعدة تضحك وعجبها الحال. Donc voilà، متقدرش كاع تعرف واش راه يستنى فيك من هنا لغدوة. تكون قاعد يطيح عليك مشكل، تكون قاعد. Donc حمدوا ربي على واش راكم، على النعمة اللي راكم فيها.